هذه رسالة بالجوال، والرجل حريص يقول: أختي أنجبت مولودها البكر وهي حامل سمعت طائرات وخافت وتقول ظننتها حرب، وبعد الإنجاب استمر الخوف والتفكير والانطواء، ويقال أنها عانت من اكتئاب نفاس إلى اليوم، ولها أكثر من سنة ساعة وساعة مرة تقول طبيعية ومرة تقول مريضة، توجس، لا ترد ولا تتكلم ولا تفكر، وفقط تفكر في حالتها. هذا مرض نفسي معروف، اضطراب ما بعد الولادة، يجب أن تعالج، وقد يستمر ربما شهور طويلة إن لم تعالج. نعم. لازم تأخذ دواء، هذه دواء. لازم. علاج الرهاب الاجتماعي، وكيف أعرف أن لدي رهاب وليس هيبة؟ الرهاب الاجتماعي هو الخجل من مواجهة الناس. والله إذا راح عزومة، راح مناسبة، صلاة الجماعة، ما يتقدم بالناس، يرتبك، يتلعثم. كثير منا اللي ما تعود على الشيء يرتبك، هذا عادي. لكن إذا كان هذا الشيء يمنعني منعا تاما من مجالسة الناس وغيره، أصبح مرض. زين، صار غير الخجل، صار مرض. إذا كانت درجاته خفيفة يعالج بالجلسات النفسية، قرب من المتوسط كذلك جلسات نفسية، أصبح شديد لازم دواء. في السعودية كم توقعون تقريبا على حسب النسب الغربية؟ إذا النسبة الغربية من 9 إلى 13%، إذا في السعودية كم يصير لو قلنا 10% متوسط؟ إذا السعودية 20 أو 30 مليون الآن، قربنا الكلام على 2.5 مليون. طيب هذه إحصاءات غربية بالمجتمع المفتوح، إذن عندنا متوقع أنها أكثر، فالمرض منتشر جدا في كل مكان. فلا تشعر أنك جبان، إنما هذه علة مرضية تحتاج علاج. ونجد عادة في المحاضن التربوية والمدارس والجامعات مشكلة في أن الطالب يتخذ القرار، كذلك الأسئلة في هذا: كيف أتخذ القرار؟ أنا أتردد كثيرا، كيف أعالج هذه القضية؟ أولا سببها وطريقة علاجها. سبب أن الناس ما عندها قدرة على اتخاذ القرار، ما عندها قدرة، ما في تأهيل. كما نعلم الصلاة يجب أن نعلم إدارة الحياة. كما نتعلم الصلاة، النبي صلى الله عليه وسلم يا جماعة قبل أن يعلم الدين سنوات وهو في غار حراء، ماذا كان يعلم؟ كان يعلم إدارة الحياة. ما كان يأتي جبريل، صناعة النفس صلى الله عليه وسلم، حتى جاءت تلك الصناعة النووية ولتصنع على عيني، ثم جاءت الصناعة الدينية. فلذلك يجب في فترة مبكرة بناء الثقة بالنفس، التعبير عن الرأي، يجب أن يكون ذلك أساسي. ولذلك أنا أذكر كان عندي ولد صغير، لما أجلس عندي ضيوف يأتي ويقعد يأخذ التمر يأكل وكذا، عمره 4 سنوات. جاء واحد نغزني قال: يا طارق بنصحك نصيحة، ترى يطلع كذا مو برجال، لأنه ما يحترم الرجال بهالطريقة. قلت: أنا ما يهمني يحترم الرجال، يهمني يحترم نفسه أولا. إذا احترم نفسه سيحترم الرجال، لا فخلوا يأكل قدام الرجال، ما يهابكم، لأن لو هابكم دربته على النفاق، من وراكم يفعل شيء ومن قدامكم يفعل شيء. إذا رضي وثق بنفسه، احترم نفسه، احترم الرجال، احترم الآخرين. إياكم أن تبدأوا باحترام الآخرين قبل احترام أنفسكم. احترام النفس مو بالانتصار لها، أنا أزيد من أبو بدر، أزيد من فلان، لا. هم قلنا لا تقارن نفسك بغيرك مطلقا، لا تقارن نفسك بغيرك، قارن نفسك بنفسك، كن في سباق مع نفسك أنت أيها الإنسان، ولا تدخل في تحدي مع الآخرين.